هذا ثاني، هذا واحد اخرين. خوتي الله يبارك، زعما والله ما شاء الله. خوتي تحس واحد الاحساس هنا والله رائع جدا في وسط الاسطبل. كاينين مثلا، كاين اللي راه calme خوتي، شغل هاو جابد روحو calme هكذا، حط روحو à côté ما يتحركش. عندك ثاني منا كيما هذا ثاني شباب، الله يبارك ما شاء الله تبارك. اروح اروح ن caresser لك، اروح هيا اللوز. صلوا عليه خالتي، صلوا على رسول الله.